اشتركوا في القناة التي هي مقاليد الحكم في عام 1999 التفى الشعب حول القائد وبايعه من أجل مستقبل أكثر إشراقاً يبنى بسواعد أبناء الوطن الأوفياء شعبنا العزيز نعاهدكم أن نبقى بينكم ومعكم في كل خطوة ومرحلة من عملنا الوطني فنحن أقوياء بعون الله معكم وبكم وسيبقى التواصل بيننا قائماً ومتطوراً بإذن الله من أجل رفحة البحرين ورخائها قائد وابن قائد وفخر لنا وقائد مسيرتنا ومن البدايات وطوال هذه السنين كان شغله الشاغل أيده الله نهضة الوطن وإعلاء شأنه ومن ولاية العهد والأجيال ترى قائدها يسير على خطى الآباء والأجداد كيف لا؟ وهو سليل مجد لمن صار في أوال خليفة وبعد رحيل الفقيد الكبير رحمه الله وأسكنه فسيح جناته صاحب العظمة الشيخ إيسى بن سلمان الخليفة جاء جلالة الملك المعظم حفظه الله ورعاه ليكمل السيرة العطرة مخاطباً شعبه في مشاعر من الأبي لأبنائه وأود أن أقول لكم جميعاً بمنتهى الوضوح أنني كأبن لعيسى وحافظاً لعهده سوف أحمل رواء نهجه الذي لا يميز بين أبناء الوطن الواحد في اختلاف الأصول والمذاهب ولا ينظر إلا لصدق الانتماء الوطني وروح المواطنة الحقة التي تريد الخير للبحرين وأهلها كافة نذر النفس كابن لإيسى وحافظ لعهده بمواصلة مسيرة البناء والتطوير بذات العزم الوطني لخدمة مملكة البحرين العزيزة وحمل أمانتها العظيمة بعهد موثوق أمام الله بأن تبقى هذه الأرض نموذجاً متحضراً متقدماً وكان وسوف يبقى قائداً وأباً نسير تحت رايته وجلالته أيده الله يعتز ويفخر بكفاءة أبنائه وبناته ويعتز بسعيهم المخلص لعلو شأن البحرين وصون كل ذرة من ترابها الوطني وبروح فريق البحرين بقيادة سموي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء يرتقي الوطن بالهمة والعزم وفي هذا المنعطف التاريخي فأننا نهيب في الوقت ذاته بجيل الأبناء من شباب البحرين ليأخذوا دوره ويتهيأ لمسؤولياته كل في موقعه بدءاً من ولي عهدنا صاحب السمو الشيخ سلمان بن حمدال خليفة الذي نتمنى لها التوفيق والسداد في مهمته الدستورية الجديدة أقسم بالله العظيم أن أحترم الدستور وقوانين الدولة موذود عن حريات الشعب ومصالحه وأماله وأصون استقلال الوطن وسلامة أراضيه وبروح فريق البحرين وتحت راية عاهل البلاد المعظم حفظه الله ورعاه شهدت مملكة البحرين نقلات نوعية شملت كافة المجالات انطلقت من مشروع جلالته الريادي الوطني المتمثل بميثاق العمل الوطني إلى رؤية البحرين الاقتصادية 2030 إلى كافة الإنجازات التي أصبحت خالصة للبحرين دون غيرها لتفقى راية الوطني خفاغة عاليا ترجمة نانسي قنقر